السلام عليكم. مرحبا بكم معايا في هذا التمرين هذا ديال واحد ليكزارسيس ندير واحد ليكزارسيس كوريجي. ماشي اكزارسيس ولكن واحد ليكستري ديال لي زامورتيسمون من واحد ليكزامان دو باساج ديال لي تي سي جي او، يعني ديال 2017. دونك غنحاولوا نصحو ونديطاي بشويه باش كلشي يفهم. دونك انا خديت غير ليكستري ديال لي زامورتيسمون بوحدهم، حيتاش هو دوسي كبير فيه لي طرافو دانفونتير، يعني فيه لي زامورتيسمون، فيه لي بروفيزيون، فيه ريغولاريزاسيون. انا خديت ليكستري ديال لي زامورتيسمون. هذا اكزامان دو باساج ديال 2017 لا فاريونت 2. الامتحان كيقول l'entreprise Michelin a été créée le début de 2010. En 31/12/2013, il vous fournit les documents ci-dessus et vous demande de réaliser les travaux qui en découlent. Donc, attendons l'extrait de la balance avant l'inventaire de le 31/12/2013. Attendons faire l'immobilisation, donc l'installation technique au matériel de transport. Attendons la valeur d'origine du nom. Ou attendons les amortissements du lot. Donc, attendons l'amortissement d'installation technique, amortissement de matériel de transport. غنمشي les informations الاخرين. عطانا انفورماسيون sur les immobilisations. دونك قال لنا les installations techniques. دونك لا فالور دوريجين ديالهم هي 820,000. قال لك تشراو في ديبي جونفي 2010. اون فوا كتلقى جونفي 2010 سافيجير الاول ديال جونفي، يعني لو 1 جونفي 2010. لامورتيسمون كونستون. دونك لامورتيسمون اللي ابليك على هاد ليموبيليزاسيون هو لامورتيسمون كونستون. الماتيريال ترونسبور كتكون من جوج ديال لي زيليمون. دونك واحد الفواتور فيات وكاميون. دونك هاد الفواتور تشرات ب 320,000 درهم، تشرات حتى هي في جونفي 2010. الكاميون تشرا ب 280,000 درهم، و لا دات ديالو ما بيناش. دونك قال لك اديتيرمينو، دونك خصنا نحسبوها. وبالنسبه للامورتيسمون ديال الماتيريال ترونسبور هو كونستون سور 5 ça veut dire ان 5 سنين. وقلنا واحد المعلومه هنا، قال لك لو كاميون a été cédé le 36/2013 pour 150,000 dirhams. Seule l'écriture de session a été passée. Ça veut dire اش؟ يعني ديك l'écriture ديال الباب دو سيسيون هي اللي دازت بوحدها. دونك عندي ترافاي فا. قال لك كالكول لو طو دامورتيسمون لي انستالاسيون تكنيك. السؤال الاول نخرجوا لو طو. السؤال الثاني قال لك ديتيرميني لا دات داكيزيسيون دو كاميون. دونك هذا المجهول هذا. السؤال الثالث قال لك كالكولي اي انغوجيستري لي زاسيونس امورتيسمون دو ليكزارسيس 2013. السؤال الرابع باسي لي زيكريتور ريلاتيف على سورت دو كاميون، ça veut dire la constellation de la VNA. السؤال 6 قال لك ديتيرميني لو ريزولتا دو سيسيون. نبداو على بركة الله في الحل. دونك نبداو بالسؤال الاول. قال لك لو طو، نحسبوا لو طو دامورتيسمون ديال لي زانستالاسيون تكنيك. قبل ما نبدا نحسب لو طو، دونك خصني انني نخرج المعلومات هما الاولين. دونك لا فالور دوريجين ديال لي زانستالاسيون تكنيك عندي ايليمون واحد. دونك لا فالور دوريجين ديالو هو 820,000 درهم. دونك الكمية دامورتيسمون يعني حتى لديك لا دات اللي عطانا لا بالونس افون لانفونتير، سا فو دير حتى لو 31/12/2012، يعني افون لانفونتير. تماك في ليكستري عندنا لو 31/12/2013 ملي افون لانفونتير كنقصو عام. دونك حتى 2012 هو 307,500. دونك ملي تشرا من لا دات داكيزيسيون حتى 31/12/2012 عندي 3 زون، سا فو دير 36 شهر. دونك دابا نطبق لا فورميل ديالي. الكمية دامورتيسمون est égale à valeur d'origine fois l'auto fois M/12. دونك هي 820,000 فوا لوطو اللي هو مجهول كنقلب عليه فوا 36 موا على 12 كتعطيني 307,500. دونك لوطو نطبق لا فورميل. دونك لوطو est égal 12.5. سي بون. كيعطيني لوطو في الكالكول، كيعطيني لوطو هو 0.125. دونك كنضرب في 100 باش يعطيني البورسونتاج هي 12.5. نمشيو للسؤال الثاني. قال لك لا دات داكيزيسيون دو كاميون. نخرج لا دات داكيزيسيون دو كاميون. باش نجاوب اولا ديما الا بغيت نجاوب على شي سؤال كنخرج المعلومات اللي كاينين. المعلومه الاولى هو ان هاد الكاميون هذا يعني فين كاين في الماتيريال ترونسبور. هاد الماتيريال ترونسبور مكون من جوج ديال الحوايج. دونك الفواتور فيات الكاميون.
دونك كنخرج لا فالور دوريجين ديال الفواتور هي 320 الف درهم معطيه في التمرين، ولا فالور دوريجين ديال الكاميون هو 280 الف درهم. دونك الكوميل دامورتيسمون ديالهم بجوج، يعني الماتيريال ترونسبور هو 304 الف درهم. اشنا هي 304 الف درهم؟ يعني الكوميل دامورتيسمون ديال الكاميون زائد الكوميل دامورتيسمون ديال الفواتور، سي بون. وهاد الكوميل دامورتيسمون طالو 31 12 2012 ماشي حتى 2013 حيت افون لانفونتير. والطوماطي هو عندنا 5 سنين، دونك 100 على 5 هي 20%. دونك نبداو نحسبوا نطبقوا لا فورمول ديالنا، يعني نطبقوا هاد لا فورمول هادي. كوميل دامورتيسمون ايكال لا فالور دوريجين فوا لوطو فوا ام سور 12. دونك عندي الكوميل دامورتيسمون ديال الفواتور زائد الكوميل دامورتيسمون ديال الكاميون كيعطيني اش الكوميل دامورتيسمون اون جينيرال. دونك عندي الفواتور 320 الف درهم فوا 0.2 فوا 36 على 12 على 36 على 12 حيت شريناها في جونفي 2010. دونك من جونفي 2010 حتى ل 31 12 2012 عندي 3 سنين ولا 36 شهر، زائد الكوميل دامورتيسمون ديال الكاميون سافودير 280 الف درهم فوا 0.2 فوا ام سور 12. هاد ام معنديش، هي كنقلب عليها كتعطيني في المجموع 304 الف. دونك كندير الكالكول كنخرج لها ام هي 24 موا سافودير 2 زون. دونك كنغيكولي اللور، يعني كنمشي اللور من 2012 حيت هاد الكوميل ديال حتى لحد 2012. دونك كنرجع عامين اللور، دونك 12 كامله 11 كامله سافودير لا داكيزيسيون دو كاميون هي 1/1/2011 او بيان جونفي 2011. سي بون. نمشيو للسؤال الثالث. قال لك l'enregistrement des dotations، قال لك calculer et enregistrer les dotations au 31/12/2013. دونك كنحسب انا اولا لي دوتاسيون ديالي. عندي ليليمون الاول هو الانستالاسيون تكنيك. دونك لا دوتاسيون ديالو ايتيكال لا فالور دوريجين فوا لوطو فوا ام سور 12 كما قلنا في لي فيديو اللي فاتوا. دونك ام بالنسبه للدوتاسيون ديما الماكسيموم ديالها 12 شهر. دونك كنشوف انا هاد لانستالاسيون تكنيك امتى تشرا. الا تشرا في 2013 ديك الساعه غنشوف شحال من شهر. الا ما تشراش في 2013 تشرا قبل، دونك كندير عام كامل. كنرد البال جوج د الحوايج، واش تشرا في 2000 في ليكزارسيس ديالي ولا لا، او بيان واش تامورطا ولا باقي. دونك هاد الدوتاسيون يعني تشرا قبل 2013 وباقي ما تامورطاش، دونك الدوتاسيون ديال عام كامل. دونك 120000 فوا لوطو اللي هو 12 شونس 12.5% كيعطيني 102500. كنمشي لي ماتيريال دو ترونسبور، فيه جوج ديال لي زيليمون. ليليمون الاولى هي الفواتور. دونك دوتاسيون نفس الحاله كنشوف دوتاسيون امتى تشرات. الا تشرات في 2013 سافيجير دونك غنشوف الشهور شحال. الا ما تشراتش في 2013 شرات قبل دونك عندي عام كامل غنشوف فيها واش ما تامورطاتش ولا لا. في هذه الحاله ما باقي فيها لامورتيسمون. دونك 320000 درهم فوا 0.2 كتعطيني 64000. غنمشي للكاميون. الكاميون كما كتلاحظوا قال لك في المعلومات هناك تحت الطابلو ديال لي زانفورماسيون قال لك راه تباع نهار 30 6 2013. سافيجي انا ما غاش نحسب انا الدوتاسيون العاديه، كنحسب دوتاسيون كومبليمونتير. سي بون. دونك دوتاسيون كومبليمونتير ايتيغال دونك تباع في نهار 30 6 2013. سافيجي ان الدوتاسيون كومبليمونتير من 1/1/2013 حتى 30 6 2013 سافيجي عندي 6 شهور. دونك كندير 280000 فوا 0.2 فوا 6 على 12 كتعطيني 28000. دونك لي دوتاسيون او لا دوتاسيون دامورتيسمون ديال الماتيريال ترونسبور هي 64000 زائد 28000 كتعطيني 92000. دونك كندير لونغوجيسترومون العادي دوتاسيون امورتيسمون كنعزلهم. كنعزل ديال لانستالاسيون تكنيك بوحدو والماتيريال ترونسبور بوحدو. سي بون. دونك في الديبي دوتاسيون دي زانستالاسيون تكنيك كندير 102500 هي هادي. التحت ديالو كندير دوتاسيون ديكسبلوطاسيون او زامورتيسمون ديال ماتيريال ترونسبور كندير 92000 اللي هي 28000 زائد 64000 كنجمعهم. لتحت كندير لامورتيسمون ديالهم امورتيسمون ديال انستالاسيون تكنيك امورتيسمون ديال ماتيريال ترونسبور. كندير لي بيلي كندير دوتاسيون او 31 12 2013 وما نساوش لا دات كنديرو فيها لانفونتير. نمشيو للسؤال الرابع. قال لك passer l'écriture relative à la sortie du camion ou bien la constatation de la VNA. قال لك اصلا ليكريتور الاولى دازت ديال البرودوي تيسيون دونك ما غاش باقي ندخلوها. وحاجه اخرى هو ان لا هذيك الدوتاسيون كومبليمونتير راه دخلت في يعني في لونجسترومون اللي فات ديال الدوتاسيون امورتيسمون ديال الكاميون.
دونك بلا ما نعاودوها. دونك دوتاسيون كومبليمونتير داز، عندنا البرودوي سيسيون داز في الاول. دونك يبقى لنا غير لا في ان او الكيميول دامورتيسمون هو اللي غنكونطابيليزيو. دونك غنحسبوا الكيميول دامورتيسمون، سافيجير من نهار شرينا تال النهار فاش تباع. سافيجير انني خرجت انا في الكاميون، خرجت لاكيزيسيون ديالو هو 1/1/2011 تال 30/6/2013 فاش تباع. دونك عندي 30 شهر. سي بون. دونك كندير 280,000 فوا 0.2 فوا 30 على 12 كيعطيني 140,000. هو الكيميول دامورتيسمون ديال الكاميون اللي داز عندي قبل ما يتباع. دونك لا في ان اس على كندير لا فالور دوريجين ناقص الكيميول اللي هي 280,000 ناقص 140,000 كتعطيني 140,000. دونك كندير لونغوجيسترومون عادي. في الدي بي كندير امورتيسمون ديال ماتيريال ترونسبور 140,000. تحت في الدي بي نوت كندير لا في ان ا دي زومبياسيون كوربوريل سي دي كندير 140,000. دونك كنانولي الماتيريال ديالي، يعني كنخرجو من البيلون، كنديرو في كريدي ماتيريال ترونسبور كندير 280,000 بلا فالور دوريجين ديالو. في الليبيلي كندير كونستالاسيون دو لا في ان ا 31/12/2013. دونك اخر سؤال قال لك ديتيرمين لو ريزولتا دو سيسيون دو كاميون. كما قلنا في يعني في الكور ان الريزولتا دو سيسيون هي البري دو سيسيون اور تاكس ناقص لا في ان. في هذا التمرين هذا قال لك البري سيسيون 150,000 درهم، يعني ما قال لنا لا تي زي سي لا والو، كنعتبرو اور تاكس. دونك كندير البريسيسيون ناقص لا في ان هي 150,000 ناقص 140,000. الا كان بوزيتيف سافيدير بلي فاليد سيسيون سور سيسيون، الا كان نيجاتيف موان فاليد سور سيسيون. في هذه الحاله عطانا 10,000 درهم بوزيتيف، دونك بلي فاليد سور سيسيون. نتمنى ان هاد التصحيح تفهموه مزيان. وبالنسبه لي تي سي جي او، هاد باغ اكزومبل بحال هاد الامتحانات هادو هما اللي كيكونوا ديما كيتعاودوا كل عام، كيتعاودوا بنفس الشكل، نفس الاسئله تقريبا، ما فيهمش تعقيد بزاف الا عطاوكم ديغريسيف في شي اليمون، شي ايموبيليزاسيون اللي ساعه يكون شويه ديال الاشكال وماشي شي اشكال كبير. نتمنى تفهموا هاد التصحيح هذا. دونك اللي عنده شي اضافه ولا بان ليه شي خطا ولا شي حاجه، ما ينساش انه يصيفط لنا ديك الاضافه في التعليق او في الايميل ديالي. السلام عليكم.